اليوم فيديو جديد، اخر trip اللي كان من بين اسبانيا وفرنسا، بلجيكا وهولندا، وكانت المرحلة الاخيرة هي لندن. ولكن هذه المرة كانت الرحلة مختلفه، كانت من اوروبا للانجليز عبر طريق، يعني عبر البر. الرحلة اللي كانت زوينه، وكانت المرة الثانية ديالي اللي كنزور فيها اسبانيا. هذه المرة كانت المكان اللي زرته هو بديت ب la مدينة مالاغا اللي كانت واعرة بزاف. شوف تصاور، يعني ب la مدينة مربيه. ومن بعد زرنا حديقة الحيوانات الكبيرة معروفة في ضواحي مربيه. الطبيعة كانت واعره، ماكله واعره، البحر بزاف نقا كان، يعني حتى بالنسبة كان الرخاء. من بعد اتجهنا لفرنسا، باري. كانت اول مرة الزيارة ديالي لباريس. لوطيل، طحنا في اوتيل مزيان رخيص، ما غاليش بزاف. كانت 11 دقيقة تقريبا على شونزيليزي ماشي. اول مرة كانت الزيارة ديالي لفرنسا، رغم انني كنت معارض باش نزور فرنسا، ولكن كان معايا، كانت يعني العائلة كانت باغا تزور فرنسا وتشوف la tour Eiffel وتشوف هذه الزيارات تاع. مشينا la tour Eiffel، طلعنا la tour Eiffel الفوق، كان الجو زوين، يعني الطبيعة كانت زوينه. تقهوينا تما ودوزنا تقريبا واحد جوج ديال الليلات زوينين. من بعد شدينا ال bus direction بروكسل. هنايا بروكسل Grand Place، كانت زيارة عائلية، شفنا تلاقينا العائلة والخوت. من بعد كانت زيارة تاع اليوم واحد ما بين روتردام ونيدر ودودريخت، اللي مشينا شفنا هاد المعالم ديال نيدرلاند باش معروفة هولندا، اللي كانت هي كان الجو زوين، كانت قهوينا تما نيت، الطبيعة كانت زوينة، الجو كان واعر. من بعد خدينا الباص خديناه من بروكسل حتى لندن. ف المرحلة اللي كانت زوينة هنايا هادي، دخلنا وصلنا الليل من بروكسل، دخلنا الليل، ما صورتش كل شيء، ما صورتش يعني الطريق كلها. هادي كانت هنايا وصلنا الليل، المحطة ديال الليل، القطار ديال الليل غادي يدخل يهز الناس، وغادي نكملوا كاليس، ولكن سميتها المدينة سميتها كاليس واقيلا. من تما غادي نمشيو الى الحدود او ال frontière بين فرنسا والانجليز. اللي خلاني ندير هذا الفيديو هذا ماشي هو يعني باش نبين ال trip ولا هذا، ولكن هو القطار اللي خدينا من اللي كيدخل ليه الباص باش يقطع tunnel ما بين فرنسا وبين الانجليز. هنا كتشوف les frontières اللي كاينين، الاراضي الفرنسيه. واخا تخسخنا شوية في الطريق، بقينا واقفين تقريبا شي ساعتين، كنا غادي نوصلوا مع 6، ولكن ما عرف شنو لقاو في الباص، واش لقاو فيه شي واحد مخبع حارق الانجليز، واش ما عرفناش السبب. ولكن شدوا الباص تقريبا بعد ما خنزلنا حنايا وتشيكاونا كاملين، شدوا الباص تقريبا شي ساعتين وشي ساعتين، ساعتين ونص بحال تقريبا هكاك. المهم عينا حنا كنساينو الباص، كان هو يدخل عليه لندن فيكتوريا station مع 6 تقريبا، 5 وشي حاجة، 5 قل 6 قل تولد 45، 5 و45 دقيقة بحال هكا. ما صدقنا وصلنا حتى 8 وزيادة، 8:30 تقريبا. هنايا كيقول لك، يعني قالوا لي حيد التليفون من الفوق، شافوني كنصور، حيد التليفون، ممنوع تصور في les frontières. Alors هنايا بعد ما سالينا، هنايا غادي ندخلوا les frontières، ديك ال frontière ديال فرنسا قبيلة قال لك ما تصورش. غندخلوا les frontières ديال الانجليز. دابا عاوتاني غادي ينزلونا، غادي ينزلوا ال bagage، كل واحد ينزل ال bagage ديالو، غنتقلبوا، ندوزو في سكانير، فيها تخسيخه. الطيارة زعما كنفضل الطيارة افضل، ولكن كانت expérience زوينه. فاحسن حاجة هي هذه، هي كتشوف هاد ال train اللي كيدخل ليه الباص، كان يعني شي حاجة بحال داكشي ديال الافلام ديال science-fiction. كان يعني expérience كانت زوينه. واحد ال train كله يعني كيجيبك شوية ديال شي حاجة اللي différente. شوف كيدير بحال دوك الحبس ديال يستر، يعني الكلمة ديال الحبس، ولكن كيعطيك شي حاجة اللي غريبه، كبير بزاف. هاد ال métal باش مصايب حتى هو كيعطيك واحد، ما عرفتش، الناس اللي شافوه، اللي كيشوفوه اول مرة يجيهم نفس بحال ولا غير انا ما عرفتش. هضروا هنايا، كيخليو كيديروا باص وبيناتهم جوج طوموبيلات ولا طوموبيل، ان ال wagon داكشي اللي كيدخل فيه، يقدر يدخل فيه باص وجوج طوموبيلات. انا هذا الباص اللي كنت راكب فيه deux étages. الا لاحظتوا هذا الباص هذا اللي قدامي، هذا الباص تقريبا فيه étage واحد، غيدخل عادي. شوف كيفاش غيدخل، يعني ما غادي يحتاج يرجع marche arrière. ولكن الباص اللي فيه انا deux étages، قدو قد السخط، يدخل هنايا، كيدخل عرفتي بحال اللي غادي تقول غادي toucher شي. كيدخل دخل عادي، ما يعني ما رجع لا marche arrière لا والو. الباص ديالنا اش كي غادي يدير؟ غادي يدير بحال اللي غادي يخرج بحالو من الجهة الاخرى، يكبر الدورة باش يجيبو نيشان في داك، يعني يدخل في ال train. انا بغيت يعني نشير معكم هاد، partager معكم كما كيقولوا هاد expérience. شتي كي غيدير الباص هنايا، بحال اللي غادي يخرج جهة اخرى، غادي يخرج، غادي يدير هنايا، غادي يوقف، غادي يدير marche arrière وغادي يرجع عاوتاني باش يدخل نيشان، باش ما يضربش الباص يعني من القناة، من الجناب ديالو ولا من rétroviseur. حتى rétroviseur كيطيحوا نيشان مع الجناب ديال ال train ديال ال wagon. شوف اش كي داير من الداخل، كانت expérience واعرة، شي حاجة اللي غريبه. كتسد عليك على حساب الحريقه ولا على حساب شي accident، ما عرفتي شنو غادي يكون. كيقول لك كيسدو، يعني كيشوف كينزلوا عليك بحال اللي معتقلين. دوك بين ال wagon وال wagon كاينين بيبان كيتسدوا. انت غادي يوقف الباص، غير غادي يوقف كيديروا له واحد، كيديروا له الكالات، واخا تشد يعني ال brake، air brake ولا يعني الفرانات، frein à main ولا ال frein ولا frein vitesse، واخا هكاك كيديروا واحد الكالات على الروايد باش ما يتحركش الباص، احتياطات ولا sécurité باش ديالهم هما، القوانين ديالهم في داك ال train. انت غادي تشوف دابا داخل wagon، غيدخل فيه باص وطوموبيل، غتجي الطوموبيل غادي تدخل موراه، وعاد غيزيد الباص ديالنا حنايا wagon، وغتلقى موراه طوموبيل، لان ما نزلتش لان غلبتني عيني، انا نعست صافي. بغيت نصور زعما في وسط شنو، شي حاجة غريبة في وسط في ديك الرحلة اللي كتعداش تقريبا واحد، ما نظنش بانها كتعدى اكثر من قل، يعني اكثر من ساعه، يعني قل من ساعه، 35 دقيقه، 25 دقيقة بحال هكا، حسب ما قال لنا الشيفور ديال الباص في الماك. انت شوف كيفاش كيتسدوا البيبان، كيتسدوا دوك البيبان وكينزل واحد ال rideau، كينزل الباب يا rideau، هي كتنزل، هي نازله من الفوق. يعني كانت trip زوينه. مشيت، ماشي اول مرة كنمشي l'Europe، ولكن هذه كانت يعني كنمشي كندوز يعني بين جوج دول، ثلاثة ديال الدول، وكتكون خفيفة ماشي شي، وكتكون اغلبية بالطياره. هذه المرة كانت كلها تقريبا من غير اسبانيا لباري هي اللي كانت بالطياره. والشيء الاخر كله كان يعني بالبر. فمشيت بروكسل، خديت طوموبيل باش مشيت لهولندا، كريتها من تما، ماشي بوحدي لان ما كنتش بوحدي. شفتوا كيفاش سدات. المهم داتني عيني، تفقت لقيت راسنا خرجنا من تحرك الباص، عاد فقت نعست، داتني يعني مع العيا. راه ال train كيبان على اليمين، حنا في الانجليز دابا. كيكون في ال contrôle، يعني كيكون ال contrôle كيقول لك، يعني كيهضروا على فين جاي. عمرهم ما سولوني، ما سولونيش في المطار. في المرة الاولى مشيت للانجليز ما سولونيش يعني شحال، سولوني غير منين جاي وصافي بالضحك. ولكن هنايا كانت شوية اسئله، ولكن حتى هي ماشي بحال ال système français. الفرنساويين سولوا شي اسئلة بحال متعصبه، يعني ما نعبس فيك حيت passeport، كيشوفوا ال passeport. ولكن في الانجليز كيشوفوا كيهضروا مزيان، كيقول فين ماشي، شحال غتجلس، كورينا ال retour ديالك، ها ال retour. هادشي اللي كاين. الطريق ديالنا ماشي الانجليز، جينا مع l'embouteillage وكان trip واعر بزاف. السلام عليكم. هذه هي كانت الرحلة، والفيديو كان خاص غير بهذا ال train اللي ما بين الانجليز وفرنسا. هذا علاش درت هذا الفيديو هذا. غادي نخلي لكم دابا مع شي فيديوهات وشي تصاور في الانجليز. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله في trip واحد اخر ان شاء الله الى كتاب في دولة واحدة اخرى او في نفس الدولة، ولكن فيديو يكون مختلف ان شاء الله. السلام عليكم. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living.